بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ليلة القدر، من فضائل هذه الليلة المباركة نزول سورة كاملة في هذه الليلة المباركة. والقدر يأتي بمعنى الليلة الشريفة أو العظيمة، ويأتي أيضا بمعنى ما يقدر ويقضى فيها. من فضائل هذه الليلة نزول القرآن فيها ونزول الملائكة، والعمل فيها يعدل 1000 شهر، يعني أي عمل في هذه الليلة هو أفضل من 1000 شهر. أيضا من فضائلها الدعاء فيها مستجاب، وأيضا حصول المغفرة، من قامها حصل على المغفرة. وكذلك نزول الملائكة، سلام هي حتى مطلع الفجر، أي سلام من العقاب ومن العذاب ومن الشرور. هذه الليلة العظيمة ينبغي الإنسان أن يستغلها، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب لنا ولكم فيها أوفر الحظ والنصيب من الخير. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.